كان هناك شاب يسمى سعد. كان سعد يعمل كمحاسب في واحدة من الشركات الصغيرة، ولأن الشركة كانت صغيرة كان راتبه منخفض قليلا مقارنة بمتطلبات الحياة. وبصفة خاصة أن سعد كان يريد الزواج من إحدى الفتيات التي كان يحبها، وكانت هي أيضا تحبه. واتفق الاثنين على أن يتقدم لخطبتها في القريب العاجل. وفي أحد الأيام تفاجأ سعد برسالة من حبيبته تخبره فيها بأن هناك شركة استيراد وتصدير تريد محاسبا براتب جيد. فقرر سعد أن يأخذ أجازة من الشركة التي يعمل بها ويذهب مسرعا إلى شركة الاستيراد والتصدير من أجل التقديم بالوظيفة. وقد كان يشعر بالحماسة جدا، فهذه الوظيفة الجديدة مرتبها أكبر بكثير من المرتب الذي يتقاضى في الشركة التي يعمل بها حاليا. وأثناء عبور سعد للطريق لم يكن منتبها، فقد كان باله مشغول بالأسئلة التي قد يواجهها في مقابلة العمل هذه. وكان يتمنى من كل قلبه أن يفوز بهذه الوظيفة، وبصفة خاصة أن الفتاة التي يحبها سعد كثيرة الطلبات، ولكن قلبه كان متعلق بها. وبسبب عدم انتباه سعد للطريق وانشغاله بالتفكير، وجد سيارة مسرعة لم يتمكن من تفاديها، فاصطدمت به ليسقط أرضا ولا يشعر بأي شيء بعدها. استيقظ سعد ليجد نفسه داخل مستشفى، وكان لا يشعر بقدمه اليمنى، ليتفاجأ بعدها بأن الأطباء قاموا بقطعها بسبب الحادثة. وهنا كانت آثار الصدمة واضحة وظاهرة على وجهه، فكيف سيعيش بقدم واحدة وما هو موقف حبيبته من ذلك؟ كما أن حلمه في الوظيفة قد انتهى بسبب ذلك. فكل هذه الأفكار جعلته في حالة صعبة جدا، حتى بدأت عيناه في البكاء. وعندها اتصل سعد بحبيبته لتأتي مسرعة إلى المستشفى، ولكنها عندما وجدت سعد بهذه الحالة قالت له: أتمنى أن تتعافى سريعا، وتركته ورحلت. ازدادت هموم سعد وأحزانه، وشعر بأن حياته انتهت بذلك. ولكنه سمع صوت فتاة أخرى تقول له: أنا آسفة جدا، لقد كنت تعبر الطريق بسرعة ولم تنتبه للسيارات، ولكني لن أتركك في هذه الحالة، وسوف أعالجك بتركيب أحد الأطراف الصناعية حتى تتمكن من استعادة ولو جزء بسيط من حياتك، لأن العيش بقدم اصطناعية أفضل من العيش بدون قدم. ولكن على الرغم من هذه الكلمات التحفيزية، إلا أن شيئا حدث جعل سعد ينفجر بالبكاء. فقد جاءته رسالة من حبيبته تخبره فيها بأنها لن تقبل به زوجا بسبب هذه الحالة، وأن هناك شخصا آخر تقدم لخطبتها وسوف تتزوجه. ولكن الفتاة التي صدمت سعد ظلت بجواره حتى أجرى العملية وقام بتركيب الطرف الصناعي. وكانت هذه الفتاة تأتي لسعد في المستشفى بصفة يومية وتطمئن عليه، حتى شعر سعد بأن هذه الفتاة أصبحت جزءا أساسيا من حياته، لكنه استبعد فكرة الزواج منها بسبب حالته. وبعد ذلك بفترة قليلة أتى جواب من الجيش يخبر سعد بضرورة الالتحاق بالجيش خلال يومين، ولكن سعد ذهب وقام بتقديم ما يثبت عدم قدرته على أداء الخدمة العسكرية، ولذلك لم يلتحق بالجيش. وكان معه أيضا أحد أصدقائه الذين قام الجيش باستدعائهم، فقام سعد بتوديعه وقال له: أتمنى أن تقضي فترتك على خير وتعود إلينا يا صديقي. وفي يوم من الأيام سمع سعد أن الشركة التي كان يريد أن يتقدم ليشغل وظيفة بها قد أعلنت إفلاسها بسبب الديون، وأنها قامت بتسريح كل موظفيها. كما سمع أيضا بأن حبيبته على خلافات كبيرة مع زوجها لأنها عاقم ولن تنجب له الأطفال. كما سمع أيضا أن الكتيبة التي كان سيدخلها مع صديقه حدث بانفجار وتوفي صديقه بسبب ذلك. وهنا حزن سعد على صديقه حزنا شديدا. وبعد هذه الأحداث بشهرين تفاجأ سعد بأن الفتاة التي صدمته بالسيارة كانت تريد أن تراه، فلم يتردد سعد وأخذ يقابلها تقريبا بصفة يومية. وفي يوم من الأيام طلب سعد من هذه الفتاة أن يتزوجها، ولكنه كان يتوقع أن يكون الرد هو لا بسبب قدمه، ولكن الفتاة وافقت.
فقط. وهنا علم سعد أن الله كتب له أن تقطع قدمه لتحميم زوجة لا تحبه بصدق، ولتحميم حادث مأساوي كاد يموت بسببه في حالة التحق بالجيش، ولتحميم وظيفة كان سيخسرها بعد فترة قصيرة من الالتحاق بها، كما أنه في النهاية حصل على فتاة تحبه بصدق. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.